السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بتاعي فيديو جديد من قناة مملكة طيور الحب. الفيديو بتاع النهاردة هيكون عن ايه؟ عن طريقة صنع مسكة السيبيا لطيور الزينة. دي مسكة السيبيا ايه؟ انا اللي عاملها بنفسي اهي. هي دي انا قلت في الفيديو بتاع المرة اللي فاتت او اللي قبليه، قلت لو عايزين اصنع لكم من دي اكتبوا لي تحت في التعليقات، وكتبتوا لي برضك تحت في التعليقات اعمل كذا. واحد كتب لي قال لي اعمل مسكة السيبيا، فانا ما اقدرش اتاخر عليكم في طلب، فقلت لازم اعمله. المكونات بتاعتنا هنجيب بقى هنا مشبك والصافة او زردية، وده سلك بتاع حبل الغسيل بس حديد، ده حبل الغسيل. وهنحتاج صفيحة جبنة، دي صفيحة جبنة، او لو مش عندك صفيحة جبنة عادي ممكن تجيب علبة سمنة. وهنستخدم المقص ده عشان تقص بيه الحديد من صفيحة الجبنة. انا خدت حتة بالشكل ده من صفيحة الجبنة زي ما انتم شايفين، خدت قطعة بالشكل ده. اول حاجة هنعملها ده حبل الغسيل، هقسمه نصين بس يكون النص ده قد النص ده. انا هنا معلمها بعلامة، هقطمها او هقطعها من هنا وارجع لكم تاني. خلاص انا هنا اهي قطعتها زي ما انتم شايفين. النص ده بقى قد النص ده اهو، النص ده بقى قد النص ده. قطعتها هنا خلاص، وهنبتدي نشتغل بقى الشغل بتاعنا. اول حاجة لازم كمان هنستخدم معانا الزرادية. هنقعد نتني الحروف دي كده. هو الفيديو هيبقى طويل شوية بس معلش هتستفاد منه كتير. تقعد تتني دي كده، ومن الناحية التانية برضك نفس الكلام. اهو تنيناها. هنحط دي كده وهنقفل الحديدة دي او الصفيحة على منشر الغسيل او حبل الغسيل بالشكل ده زي ما انتم شايفين كده. اهي قفلتها من هنا كويس. هقرط عليها بقى كده جامد. اهي زي ما انتم شايفين قفلتها من هنا خلاص. قفلتها من هنا. هنعمل الناحية التانية نفس الكلام. انا عايز بس امشي معاكم خطوة بخطوة عشان محدش يتوه مني وتعرفوا تعملوه. تقعدوا بقى تظبطوها كده. تقعدوا مثلا كل شوية تمسكوا الزرادية كده وتقعدوا تعملوها كده. هعملها كده، هسوي دي زي دي كده وارجع لكم تاني. اهو زي ما انتم شايفين انا عملتها من هنا كويس اهي، قربت عليها كويس اهو.
عملتها بالشكل ده. هنعملها برضك من هنا تاني، نعملها بس حبة صغيرين كده. تكون الحديدة دي ما بتتحركش، هتكون عاملة زي نقعد بقى بس منها كده شوية، هتكون بالشكل ده. بالشكل ده زي ما انتم شايفين. هنستخدم بقى المشبك ده ازاي؟ هنفك المشبك خالص، احنا بس هنستخدم القطعة دي وهوريكم برضك انا استخدمتها ازاي. معانا هنا اللي هي حتة الحديدة التانية، هناخد منها مثلا نصها برضه، نقيس كده هناخد نصها بالظبط. هقطعها وارجع لكم تاني. هي هتكون صعبة جدا في القطع لان السلك دوت تقيل جدا. اهي خدت الحاجات بقى اللي انا هنا مش هستخدمها تاني، هشيلها بس كده. هنستخدم دول، حتة القطعة دي هتنيها كده، هتكون عاملة زي الدرج كده او زي حرف. هنتنيها كده بالشكل ده، ومن الناحية التانية برضك نفس النظام، تكون داخلة هنا كده. نتنيها كمان من هنا. لما احنا قلنا السلك ده تقيل، هتكون بالشكل ده. بس انا نسيت حاجة، هفرد واحدة تانية. فردتها تاني، هدخل دي هنا، ايه دخلتها وابتدي اتنيها تاني. اهي تنيتها تاني، تنيتها بالشكل ده. عايز بقى اعدل دي عشان مش متساوية. اهي خلاص اتعدلت، هبتدي ادخلها من هنا بالشكل ده واقفل عليه. هقفل عليها من ناحيتين وارجع لكم تاني. اهي زي ما انتم شايفين عملتها على قدر الامكان. اهي هتكون بالشكل ده. هنبتدي بقى هنا ادخلها من ايد العصايتين اللي هيكونوا طالعين من هنا، هدخلها كده، تكون جزء من هنا وجزء من ورا. هبتدي بقى اقفل على دي، اعمل دي كده بالزرادية. اهو تعملها كده، تقفل عليها عشان ما تخرجش، واقفل على القطعة التانية برضو. ايه هتكون بالشكل ده. هبتدي بقى انا اتني من هنا لان اعمل القطعة دي، القطعة الدائرية دي كده. اتني لازم يكون القطعتين قد بعض. اهو ابتدي بقى اتنيهم. ابتدي اتني من هنا،
هعملهم وارجع لكم تاني. اهي زي ما انتم شايفين انا خلاص تنيتها، اظبطها بس كده. تنيتها، عملت العليقه. لو عايزين تعرفوا هي مظبوطه ولا لا اهي، تيجي بحط تحديده تانية. ما انتم شايفين هي مظبوطه اهي، مش عارف اعملها في الكاميرا. هي مظبوطه. هتتصرف بقى في الحته دي ازاي؟ هتجيب الزراديه، يعني بدل ما هما جايين قدام بعض كده هتخليهم كده، يكونوا الاتنين وشهم لبعض اهو. انتوا شايفين كده الاتنين بقوا وشهم لبعض. هبتدي انزلهم بقى تحت تاني. ما كانتش كده، تيجي نعدلها اهو. خلاص انا كده بقت جاهزه معايا مساكة السيبيا. او برضك هقولها لكم وانا بركبها في القفص. مساكة السيبيا كده جاهزه معايا، بس انا ممكن اجيب حته السيبيا دي اهي. زي ما انتم شايفين مساكة السيبيا بقت جاهزه معايا. هتقولوا لي طب فين الوقافه اللي هم العصفور هيقفوا عليها؟ هي العصفور هتمسك في السلك بتاع القفص وهتبتدي تنقر فيها زي ديت كده. هبتدي اقولها لكم انا بركبها اهو. الجوز ده عنده، بس انا مفيش الجوز عندي، ما عندهاش، فانا هحطها كده من بره اهو. زي ما انتم شايفين بقت شكلها بالمنظر ده، شكلها حلو وبتلمع كمان من هنا احسن من دول اهو. الجوز دوت اللي انا كنت حاططها له هنا برضك زي ما انتم شايفين. الكوكتيل من غير حاجه ومنقر فيها اهو. تكون انت بس حاططها جنب الوقافه عشان يعرف الكوكتيل ياكل منها، او الطائر اللي انت تحطها له. ايه شكلها حلو قوي. من كده يا رب تكون فدناكم في الحلقه بتاعت النهارده او الفيديو بتاع النهارده. لو عايزين وانا بصنع الاكلات هقولها لكم دلوقتي. لو عايزين تعرفوا انا اللي عامل الاكله دي، لو عايزين تعرفوا الاكله دي بتتعمل ازاي، وصلوا الفيديو دوت ل 15 لايك، وانا هعمل لكم الاكله دي انا بعملها ازاي. ايه هو الشكل اهو بيتعلق كده، والطير بيقف هنا ويقعد ياكل. ويا رب اكون فدناكم بتاعت الحلقه بتاعت النهارده. ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا جديد الفيديوهات، وتكتبوا تعليق. وكده نكون خلصنا على الفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام.